شركة بايونير باور باك تقدم لكم جديدها، آلة لحام مستمر بشكل أفقي مع طباعة التاريخ بالحبر الجاف، مصنعة خصيصا لشركتنا بمواصفات عالمية وشهادات أوروبية وجودة عالية. تقوم الآلة بالطباعة بالحبر الجاف أثناء الختم بسرعة عالية مع جفاف فوري وحروف واضحة. يمكن للطابعة الطباعة بشكل عمودي أو أفقي، مصممة بحيث تراعي السلامة والأمان، ومزودة بمفتاح أمان لإيقاف الآلة في حالة الطوارئ.